اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله اخوتي واحبتي في كل مكان. اخوان الاعزاء، ايضا وصلتنا مساعدة وهي الى مؤسسة فقراء العراق الخيرية. هاي المؤسسة اللي نديرها اني وست احلام، الله يحفظها ويطيل بعمرها. فالمؤسسه ايضا وصلت لها تبرعات، والتبرعات اجت هذا الطباخ مع هذه الغسالة مع الصوبه. هاي الصوبه وصلا ذني من الاستاذ علي الشاوي، جزاه الله الف خير. جزاه الله الف خير، وصلت فلوسك يا استاذ علي الشاوي اللي امنتني اياها، وصلا اشترينا بهن الغسالة من اربع نوعيات، وبالاضافة الى طباخ من اربع نوعيات، وانا خادم لك مع الصوبه. لان العائلة هي محتاجه الغسالة، وما محتاجه الغسالة كنتوا الطباخ. غسالة وطباخ، ايوه. اي، واتذكر بالفيديو السابق انه انت شنو؟ الصوبة. صوبه. أيوة. اي، فان شاء الله كفت الفلوس ووفت، جزاك الله خير. من يجينا. بالاضافة انه اعطيني الظرف، هذا الظرف الخالد الشمري، خالد الشمري دزاك هذا المبلغ المحترم يا بيه، هذا فلوس دزاك يا خالد الشمري من اهل بغداد، جزاك الله خير. لا يا استغفر الله، انا اللي يعني شو حبيت. لا يما، العفو يما، لا لا يما، مو هيك، لا يا يما، مو هيك، مو هيك. جزاك الله خير، هاي الفلوس وصلت من خالد الشمري. شاء الحمد لله والشكر، ما قصرتوا. الله يحفظك، ولا دافع شيء من جيب، والله العلي أكثر من العظيم. هذا ومشيت وزايد على روسي. انا ما دافع والله. شيء من جيبي، ودافع كله من والله. الخيرين، من الناس اللي عندهم للناس اللي مو عندهم، اما انا انت اصلا ابوي وهاي بنيتي. ربي على يحفظك. راسي، على راسي، احنا نتشرف بيك يما. أنت الشرف. انا اشكر الناس وادعي لهم، الناس الشرف. مثل علي الشاوي ادعي له، إن شاء الله. مثل خالد الشمري ادعي له من اهل بغداد، بالاضافة الى علي الاديب. هيا بي ان شاء الله اكون من من حصة كل- فلوس راح كل- اليوم كل- دربي اوزعهن على الفقراء، جزاكم الله لا الف الكل، خير. لا السيد ولا العام ولا الفقير ولا المسكين. يما انت امنا. بعد قلبي. يما احنا لو كل واحد ينظر للفقير يما والله ما صار. ما عندي. لا يما، قولي يا الله، قولي يا الله يا ام، قولي يا الله، اروح لك فدوه يما. لا. انت امنا، لا بيك خير والدليل، إذا تليفوني أنا عندك يا هاي بنت الكبيرة صار رجليها ليش جاي وصل الزرق؟ بخدمتك. الكبير. مريضه؟ كان سقط ورجليها هي زرق. كلهم معاقات. ما أنا- يتحركن هج لو هسه رجلي هذا الشفاء الزرق. لك، الشفاء. وصل لي إجا. الشفاء لك يما، الشفاء لك. تحرك، وين هو؟ الشفاء. الله يشافيها امي، الله يشافيها. فاذا نوصل ان شاء الله بامانه، واسال من الله لكم الحفظ والستر يا اساتذتنا المتبرعين بحق محمد وال محمد، واشكر الست احلام اللي هي ربي قائمة عليها يحفظك. بالاعلام، جزاها الله خير. نشكر من واللهم عندنا، يحفظ نشكر الجميع إن شاء من الله. عندنا. ربي لا تنسونا. اثنينكم ان ربي شاء الله. يحفظك. لا تنسونا بافضل إن شاء الدعاء، الله. والسلام عليكم ورحمة.